ودعاء السفر في الإسلام. اللهم يسر لكم، اللهم ارحمكم إن شاء الله، اللهم اغفر لكم ذنوبكم، اللهم اهدكم إلى الإسلام، اللهم اهدكم إلى طريق الصواب يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. يا رب أهدهم إلى الصراط المستقيم. يا الله يا الله يا الله، ووفقهم إلى طريق الخير والهدي. ربنا اغفر لهم ذنوبهم إن كانوا مذنبين.